قائدا ولا غير الأردن وطنا. شعب لا يرضى بغير الهاشميين سادة وقادة، وجيش عربي مصطفوي نذر نفسه لصد العاديات عن حياض هذا الوطن وتراب الأمة. جيش قال فيه الحسين الباني رحمه الله: لقد عشت أصنع هذا الجيش بعزمي ودمي وشبابي حتى وصل إلى ما وصل إليه من إعداد وعدة وتنظيم، وحق لنا نحن أردنيين أن نفخر بذلك. ومهما قلنا في الاستقلال والجيش والجلوس نقف عاجزين، ولنسمع للشعر أن يقول كلمته بهذه المناسبة مع الشيخ فرحان بركات، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عطوفة السيد رئيس بلدية إربد الكبرى، راعي الحفل الكريم، الضيوف الأكارم، نشميات ونشامى بلد الحبيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بطاقة حب وولاء لقائدنا ورمز عزنا وفخارنا جلالة الملك عبد الله الثاني بن حسين، أطال الله عمره وسدد الله على طريق الخير خطاه. مبروك عيدك يا الوفي مبروك، مبروك عيدك يا الوفي مبروك، ومبروك عيدك سيد الأحرار، وكل النشامى بعيدك يهنوك ويجددوا البيعة كبار صغار. وتعطري يا بلادنا بعطور الود فتح وزهر النوار، منك تعلمنا الوفاء والطيب، أسد الفلا منطق ذلو عار، وهاماتنا تعلى بعزك دوم، هامات أسد مكللة بالغار. مبروك عيدك سيدي مبروك، ويرعاك ربي على المدى مغوار. الأردن واحة أمن وأمان، وتحيتي لرجال الأمن أقول: يا أردن الشرف كله بهلها، يا أهل الخير يا العزوة القوية، هل بالجود والنخوة يهبوا، يرد الحيف عنك والأدنية، يرد الحيف كرم الضيف لافن، على ديار هل كفوف سخية، وبات نصيد نشام الأمن ربعك تروح الروح وميهاب المنية، ونشام الأمن لعيونك يضحوا بمهج وارواح ودماء زكية، أبد ما تنام عيون الأمن تسهر لجل نرتاح وما نشوف الأسية، يعافو النوم لجل الشعب يسعد طمأنينة وهنا ونومة هنية. فخور بيك يا أرض المحبة، فخور باسمك، فخور بالهوية، فخور بيك وباسمك دوم أفخر، وفخر للكون صقر الهاشمية. أما تحيتي للجيش وحبيب الجيش فأقول: حيوا الرجولة والوفاء وأهل المروءات، وحيوا القائد رمز عز رجالها أبو الحسين الهاشمي زين الصفات، يا راعي الأهداف كل وصالها، بعزم وعدالة وعز أرسى دعامات، وشيد صروح المجد كل آمالها، عز العرب يا رافع هامات، صوب الفخر والعز قاد جيالها، وحيوا جحافي الجيش صان الكرامات، وحيوا أسود الدار وحيوا شبالها، مولاي عفوك تعجز الكلمات، توفيق حقك لو فصيح قالها. أضرع لرب الكون رافع سماوات، يرعاك ربي سيد وتبقى لها، ليتنها صور رافع الرايات، صوب المعالي حاقد ميطالها، مولاي عفوك تعجز الكلمات، توفيق حقك لو فصيح قالها.
وتبقى منارة عز مهد الحضارات. جنات ربي على الأرض تختالها، لو خيروني بالخمس قارات مختار غير ترابها ورمالها. الأرض هي الوطن، وللأرض أقول الأرض مثل العرض صوني ترابها وحميه، الأرض مثل العرض صوني ترابها وحميه، وتراب أغلى من التمر بدم القلب مرويه، نبتة مجد نبتة كرامة أينعت مرضى الوطن من جبين يتصبب عرق يروي الثرى ويسقيه. اعطي الأرض جهد وتعب من خيرها بتعطيك، وغلال أغلى من الذهب مردودها يغنيك، فراش ومعاش بدنيتك وما غيرها يحميك، ونمت جوا قليبها وبترابها تواريك. وما حك جلدك مثل ظفرك قولها، ما حك جلدك مثل ظفرك قولها، وما يحرث أرض بلادي غير عجولها، وما كل غريب إلا في عدار يسبح عشيق جبالها وسولها. الأرض أرضك مثل عرضك صونها، الأرض أرضك مثل عرضك صونها، والروح ترخص والدماء لعيونها، وإياك لا تفرط بذرة رمل وتمتع بخيراتها ودحنونها. وفي الختام تحيتي للفلاح وعرقه الذي يتصبب ليروي ثرى هذا الوطن الطهور. تحيتي لأرضنا وبركة الدنيا، رغيف الخبز البلدي والذي كدنا أو نسينا. مشتاق أنا لطلتك ساخن من التنور، رغيف من قمح البلد مغمس مع الميسور. نسينا نكهته وطعمته، نسينا نكهته وطعمته، وما عاد هل طلته من يوم ما حملنا الأرض وصارت عربنا بور. من يوم ما حملنا الأرض وصارت أرضنا عبور، اتنكرت لنا الأرض والحال مش ميسور. قلوا غلا شقوا بلاك اليوم، رجوعك لأرضك يجعل أيامك هنا وسرور. ويا ويل أمها تأكل وتشبع من غير خيرات الوطن، ومن غير ما تزرع وابقى عزيز الفل بثوب العز، إن كان ثوبك بيدك مصنع. وأخيرا أقول لأنك صدوق وصادق تنحب حبيناك، ولأنك مجاهد برابط على درب الحق بايعناك، ولأنك تسير سيف العدل مشكورا بيمناك، ولأنك وفي وحر أبي وما ظل صدري يعلاك، ولأنك ردت مهجة قلب ودم القلب بحسين لعينك. وأخيرا أقول ما هو منا اللي ما يفرح، وما هو منا اللي ما غنى، وحبك يا نظر عيني محبه ما بها منا، وحبك سيدي واجب وفرض العين ما هو سنه، وكل نشميه بعيادك تخضب جفها بحنا، وكل نشميه في عيونك شهيد يدخل الجنه. وكل عام وانت بخير يا اغلى وطن، وكل عام وانت بخير سيدنا، وكل عام وانت بخير يا ربوع الوطن، ايامنا كلها فرح ويا تسعدنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دائما كونوا سعداء، ليس لان الدنيا مليئه بالامور التي تسعدكم، بل لان ابتسامتكم قد تكون سببا لسعاده الاخرين. سيدي أنا أردني مكيف عليك وقلبي ودك، كان جدي ثائر بجيش الشريف حسين جدك، وكان أبوي بجيش أبوك حسين الله يرحمه، والشرف كل الشرف إنه أنا وولادي جندك. أعشق الشيبان، أعشق الشيبات اللي نورت في مفرقك، واسمك عذب اسم يطرب لو لساني ينطقك
أنا موت وحياتيك يا عروة ملك، وريت ألاقي كلمة أكبر من أحبك وأعشقك. شفتنا صورة ملكنا بالجريدة يوم عيدة، شفتنا صورة ملكنا بالجريدة يوم عيدة، الفكر راح وسرح بعيون نظرتها بعيدة، كان بدي أنقش الصورة عجدران قلبي أو ألف قلبي معاها بين صفحات الجريدة. ولما شاهد صورتك شوقي اندفع واحتضن برواضها، والبوسي اطبعها طبع يا حبيبي وتاج راسي يا كحل عين البلد. والله اني يوم اشوفك ينشلع قلبي شلع، ينشلع قلبي شلع. أردنية وفينا اعرق عرقك ونتباهى فيك، أردنية وفينا
ويد الأردني بدي صوت أردني. السيدات والسادة، بعيد الجلوس الملكي نستذكر يومين في التاريخ الأردني. اليوم الأول 30 من كانون ثاني، حين أطل علينا الحسين رحمه الله بصوت مجلجل في أرقاع الدنيا، مبشرا بولادة أمير هاشمي.